أهلا بيك يا صديقي في فيديو جديد. ولو أنت جديد هنا، أنا اسمي يوسف الشاذلي، سينيور برودكت ديزاينر. والنهارده هنتكلم عن موضوع ناس كتيرة قوي مهتمة تعرفه، واللي هو ازاي تقدر يبقى عندك عملاء بيدفعوا لك في رينج ال1000 ل$2000 في الشهر بطريقة مستمرة، وازاي تقدم لهم فعلا باكجز تفيدهم ويبتدوا ان هم يبقوا بياخدوا قيمة مقابل اللي بيدفعهم، سواء كنت حد لسه بيبدأ او حد اوريدي عندك قاعدة من العملاء وعايز تكبرها وعايز توصل للتارجت ده. فالفيديو ده هنتكلم فيه عن شوية استراتيجيات ونصايح هتساعدك تحقق ده. فيلا بينا نبدأ. طب الأول، ليه أصلا محتاج يبقى عندك كذا عميل يدفعوا لك في الشهر مبلغ من 1000 ل $2000، يعني ان توتال كل العملاء أو الدخل بتاعك عامة؟ لأن دي حاجة هتساعدك إن أنت تركز فعلا على الجودة وعلى الحاجة اللي أنت بتعملها، وما تبقاش دايما بتحاول تدور على العميل الجاي أو البروجكت الجاي، وده يأثر على الشغل اللي أنت بتعمله دلوقتي. ودي ممكن تكون من أكبر المشاكل اللي بيواجهها أي حد بيتجه الفريلانس، وإن هو لما يكون بيقارن ما بين شغل فول تايم بدوام كامل أو فريلانس، بيفضل الشغل فول تايم بسببه إنك عندك استقرار شوية. ولكن لو فكرت ونفذت شوية الحاجات اللي هنتكلم عليها في الفيديو ده، فالفريلانس بتاعك هيبقى زيه بالظبط زي الشغل الفول تايم، ولكن مش مرتبط بيه بمواعيد عمل معينة، ولا مرتبط بيه بإن أنت بتبقى ملتزم مع حد واحد، تبقى شغال مع ناس كتيرة بس بتقدم منتج واحد اللي انت بتختاره. زيادة على ده انك هتبني علاقات كتيرة جدا هتفيدك عامة، سواء في ان انت توسع وتزود عدد العملاء بتوعك، او ان انت تستفاد بطرق تانية. فانت مش بتبقى شغال مع موظفين جوه شركة، لا انت بتشتغل دايركتلي مع العميل اللي بياخد الخدمة اللي بتقدمها. طب مبدئيا الموضوع ممكن نتكلم فيه على اي حد بيشتغل فريلانس، ولكن بسبب مجالي وبسبب تخصصي وخبرتي فانا مركز قوي على الديزاينر. وفي اول جزء هنتكلم عن ايه هي الخدمات اصلا اللي ممكن تقدمها بالطريقة دي كديزاينر. اول حاجة البراندنج باكجز. والبراندنج في الحالة دي مش اللوجو، اكشلي هو اللي بيجي بعد اللوجو. يعني هنعتبر ان اللوجو موجود سواء انت اللي عملته او موجود عند الشركه، ولكن الشركه بتحتاج البراندنج بتاعها ده تطبقه في شغل جرافيك، سواء كان في بروشورز، في بوسترز، في سوشيال ميديا بوست، ايا كان الميديوم او الحاجه اللي هيعمل بيها وهينزل عليها الماتيريال والجرافيك اللي انت عامله. لكن في خطوه في النص، ان انت تاخد البراندنج جايد لاين بتاعهم وتطلع حاجه فعلا بتعبر عن البراند. فالبراندنج باكج بيوفر للعميل ان انت تديله كوتا معينه، مثلا هعمل لك 10 حتت في الشهر مقابل مبلغ معين، والموضوع يبقى بطريقه دوريه. تاني حاجه تصميم مواقع، وزي برضو الجزء بتاع البراندنج، فهو مش ان انت تعمل الموقع بس، هو ان انت تقدر تحدث عليه، تعمله سيكشنز وديزاينز جديده، ويبقى دايما الموقع فريش، وتبقى بتست وبتشوف نتائج من الشخص اللي بيعمل اعلانات او اللي بيانالايز وبيحلل الترافيك اللي بيجي على الويب سايت، وبناء عليه تحسن دايما في الويب سايت ده والتصميم بتاعه، فتبقى دايما بتجيب أداء أحسن. والموضوع ده ممكن يتعمل بطرق كتيرة، أسهلها إن أنت يبقى في عدد ساعات معينة تعتبر المينيمم في الشهر اللي بتشتغلها العميل ده، وتبقى بمقابل معين، والموضوع يبقى شهري ودوري. ممكن تعمل حاجات تانية كتيرة، وكل ده نحطه تحت طاقية العقود الشهرية أو الريتينرز. الفكرة هنا إن أنت كديزاينر بتعرف تعمل حاجات مختلفة. ممكن تبقى عندك ريتينر معين بمبلغ مع العميل أو كذا عميل مختلف، إن أنت بتوفر لهم خدماتك في فترة الشهر. فطول ما هو بيدفع لك الريتينر ده كل شهر، أي حاجة بيحتاجها بيحطها في بايب لاين عندك. البايب لاين دي ممكن تحكم الحجم بتاعها علشان ما يبقاش فيه لود عالي قوي من الشغل، بسبب إن أنت عندك كذا عميل، إنك تقول لكل عميل إن هو ما تسمح له يطلب حاجة واحدة في اليوم، أو مثلا 3 حاجات في الأسبوع. بالطريقة دي أنت بقى عندك طريقة دخل ثابت شهري، ومع ذلك عندك كمان طريقة بتحكم بيها كمية الشغل. طيب دلوقتي خلينا نتكلم عن شوية استراتيجيات أنا خدتها واستخدمتها في الفترة اللي فاتت علشان فعلا أبتدي أعلي البورتفوليو بتاع العملاء بتوعي. أول حاجة بتبقى التخصص، إنك تركز على حاجة واحدة وتبقى كويس قوي فيها، وهي دي اللي بتشد العميل. فكر في الموضوع بالطريقة دي. العميل بيبقى محتاج حاجات كتيرة، لأن هو في الغالب بيزنس مان، شخص عنده شركة، عنده بيزنس، أيا كان بيعمل إيه، فهو بيحتاج خدمات مختلفة. أنت محتاج تقنعه إن أنت الأحسن في حاجة واحدة، ودي الطريقة اللي أنت بتقفل معاه أول ديل. ولكن الهدف بتاعك بيبقى إن أنت تشوف كل الحاجات المختلفة، الاحتياجات اللي عنده اللي أنت تقدر تقدمها، ودي الطريقة اللي أنت بتماكسمايز أو بتجيب آخر كل عميل في إن أنت تقدر تشتغل معاه بطريقة دورية. التخصص ده هو اللي بيساعدك تشده. بعد كده بتبتدي تقدم له الخدمات التانية اللي بالنسبة لك ما انتش أقوى واحد في الكوكب فيها، بس هو خلاص عارفك وتعامل معاك فبقى مطمن، فهيديك الشغل التاني. تاني حاجة البورتفوليو. البورتفوليو ده
أزمة أغلب الديزاينرز، إن الواحد ما بيبقاش حاسس إن هو عايز يقدم شغله بطريقة معينة، هو بس بيبقى عايز يخلصه. ولكن إن أنت تبقى دايما أي حاجة بتعملها بتعمل بريفيو ليها بحيث إن أنت تبقى بتزود في البورتفوليو بتاعك، دي حاجة مهمة جدا. على الأقل بروجكت واحد يبقى موجود عندك في البورتفوليو لكل حاجة أنت بتعرف تعملها، أو أحسن 5 حاجات أنت عملتها في الحاجة اللي أنت متخصص فيها. بالطريقة دي بيبقى سهل توريها لأي حد ممكن تشتغل معاه، وكمان لو في حد أنت شغال معاه وعايز توريله مهاراتك التانية يبقى عندك سامبلز الشغل اللي عملته فيها. بعد كده عندنا النتوركينج، ان انت تتواصل وتعمل علاقات، تبقى موجود في ايفنتات او في اي طريقه ان انت توصل للكلاينتس بتوعك او التارجت اودينس اللي بالنسبه لك. مش لازم تكون دايما السيلز بيرسون اللي بيدخل بيحاول يقفل البيعه، ولكن يبقى عندك الشبكه الكبيره دي، على الاقل يعملوا لك فولو على السوشيال ميديا. بالطريقه دي لما تبتدي تبوست الشغل بتاعك على السوشيال ميديا هتعرف تخليهم يبتدوا يفتحوا كلام معاك لان هم بيشوفوه. اخر واحده الكونتنت ماركتنج، اللي هو اللي احنا بنعمله دلوقتي، انك تعمل محتوى عن المجال بتاعك، ودي طريقه انتشار اكتر هتوصلك سواء لناس عايزه تعرف اكتر عن المجال او كلاينت ده لما يكون بيدور على حد بيعمل شغل في المجال. دلوقتي بقى نيجي لاكتر مشكله عند اغلب الناس اللي في مجال الفريلانس وخصوصا في مصر، ازاي تحدد سعر. لان اغلب الناس بتبص على الماركت العالمي وتبص على الماركت المحلي بتاعنا وتلاقي في فرق كبير قوي في التسعير. فانت فين من الكلام ده كله؟ الحل في النقطه دي ان انت تجيبها بالعكس، تروح للعميل الاول تشوف هو هيعرف يدفع قد ايه او البادجت بتاعته عامله ازاي. مش لازم تساله مباشره، بس عامه الماركت اللي انت شغال فيه، بمعنى ان انت لو شغال في الماركت المصري فالتزم باسعار الماركت المصري. لو انت شغال في الماركت العالمي وبتجيب كلاينتس من امريكا واوروبا التزم بالاسعار بتاعته. صدقني لو انت سعرت الحاجه قليل قوي وانت في الماركت الامريكي، الحد هيحس ان انت مش بتقدم شغل كويس، لان هو بالنسبه له اقل سعر ممكن يدفع في الحاجه هو السعر ده. فلو انت اقل منه بكتير لانك حولت العمله وقارنته بالسعر اللي هنا، هو هيقلق منك مش هيطمن. ولو في الماركت المصري وقلت له سعر اجنبي اللي بتقوله للعميل بتاعك اللي في امريكا، فصدقني هو اصلا مش هيرد عليه. حصلت لي قبل كده. طيب انت حددت السعر، ازاي بقى تقنع العميل؟ بتقنع العميل بان انت زي ما تقول كده بتبيع له، بتوري له النقط المميزه اللي عندك اللي هو لو خدك بالسعر ده هو كسبها. بمعنى ان انا اي حد بالسعر ده في السوق ده مش هيديك السرعه في الشغل او مش هيديك الجوده دي في الشغل، انا هديها لك وبالسعر ده. فده اسمه الفاليو بروبوزيشن بتاعك او القيمه المضافه اللي انت حاططها على الشغل بتاعك. النقطتين الجايين دول بقى هم بعاد شويه عن الاستراتيجيه، ولكن حاجات هتحتاج تعرفها لو انت ابتديت يبقى عندك اكتر من عميل. اول حاجه ان انت تعرف تخلي الكلاينتس بتوعك يعملوا لك ريفير، بمعنى ان انت لو عملت مع حد شغل او اشتغلت معاه فتره معينه وكان الاداء بتاعك كويس، فاطلب منه ان هو يرشحك لناس تانية من الدايره بتاعته مقابل ان هو يتعمل لهم خصم على الشغل ده، وان هو يبقى له خصم في الشغل اللي جاي. الطريقه دي هتزود او انتشارك وهتزود الشبكه بتاعه النتورك بتاعتك والناس اللي تعرف، ولكن مش هتعرف تعملها غير لما تكون اشتغلت معاهم فتره الاول. فما تستعجلش على الموضوع ده، وابني الاول علاقات كويسه مع اي حد تشتغل معاه. بعد كده سواء انت تطلب منه او هو يعملها لوحده هيجيب لك ناس من الدايره بتاعتك. طب لو وصلنا لنقطه ان انت الشغل بقى كتير قوي وما انتش عارف تعمله، في الحاله دي بتبتدي تجيب ناس سنهم وخبرتهم اقل منك شويه وتبتدي تشغلهم على الحاجات اللي انت شغال عليها. ما يبقاش هو اللي بيتعامل مع كلاينت، انت دايما الكلاينت فيسنج طول عمرك، ويبقى انت دايما وقتك بيروح لكلاينت والتعامل معاه وان انت توري له الشغل وتاخد منه فيدباك. ولكن هتبقى انت اللي بتدير الناس دي، بتشوف شغلهم، بتبقى انت اللي بتعمل فاينل تاتش وانت اللي بتقدمه للكلاينت. ففي الاخر الاستراتيجيه الامثل ان انت توصل ل 1000 و2000 دولار هو الاتي: اول حاجه انك تتخصص في حاجه معينه وتبقى كويس جدا فيها، وتبين ده من خلال البورتفوليو بتاعك، ويكون عندك الفاليو بروبوزيشن او الميزه القيمه المضافه اللي مش موجوده في السوق في السعر بتاعك، وتعرض النتائج بتاعتك اللي عملتها قبل كده، سواء بروجكتس خلصتها او كلاينتس مبسوطه منك واديتك فيدباك. كل ده يبقى موجود وكلاينت سهل ان هو يشوفه بمجرد اول تعامل وتواصل ما بينك وما بينه. والخطوه الاخيره انك تتوسع بطريقه ذكيه، سواء عن طريق الريفيرلز او عن طريق ان انت تجيب ناس تساعدك في الشغل تكون خبرتهم اقل شويه ولكن تفضل بنفس الكواليتي، وده هيساعدك ان انت تسكيل وتكبر كميه الفلوس اللي بتدخل وكميه الشغل اللي بيتعمل من غير ما تاثر على الجوده. اتباعك الخطوات دي هيوصلك لل1000 وال2000، ممكن 10000، ممكن 100,000، انت وشطارتك وانت والوقت اللي هتحطه في الموضوع وتفضل بتستمر فيه. ما تستعجلش على النتيجه، واعرف ان الفريلانس مهما حاولت تثبته في حياتك ومهما حاولت تخلي الدخل بتاعه يبقى هو نفس كل شهر مش هيحصل. الموضوع دايما بيطلع وبينزل، فحاول دايما يبقى فيه السيفتي نت او الحاجه اللي دايما بتقع عليها او مصدر الدخل التاني، سواء بارت تايم جوب او عميل تكون عامل له ديسكاونت كبير قوي لان هو دايما بيطلب شغل كل شهر.
فتبقى ضامن دايما ان ده البيز لاين بتاعك. وده يكون كل حاجه في الفيديو بتاع النهارده. اتمنى ان انت تكون استفدت منه. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك واعمل سبسكرايب للقناه علشان يجيلك كل جديد، وكمان فعل الجرس علشان لو في اي فيديو جديد نزل تعرف على طول. ولو عندك اي اسئله او عايز تشارك التجربه بتاعتك فقولها لنا تحت في الكومنتس، وهقرا الكومنتس ونرد عليها كلنا. اشوفك الفيديو الجاي. سلام.